خنقه؟ يا ابني خلفتك يا ابني، رد عليا. جدو ويطلع مين ده كمان؟ ايه يابا في ايه؟ ده ابني حفيدك، ده هنداوي الصغير. ايه اللي بتقوله ده؟ يا ابني ريحني، ابوس ايدك ورد عليا. أنا خلفتك امتى؟ وانت خلفت المحروس ده امتى؟ رد عليا، رد عليا، رد عليا، رد عليا، رد عليا، رد عليا، رد عليا. كابوس كابوس كابوس. يا اخويا ايه؟ وده اخرته ايه بس ده يا هنداوي؟ مش عارف مش عارف مش عارف مش عارف. هانم انت مش روحي؟ خلصت. بدري. انت مالك هانم؟ الله يرحمه. محدش يعرف قد ايه الراجل ده كان طيب قدي. كبارة. بس هو انت يعني من ساعة حودة اقول لك ان اخواتك يجي هنا انت